بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. دابا سالينا من لي فورمولير، غندوزو واحد المسألة أخرى، هي كيفاش انتيغري ان اوديو في لاباج ويب ديالك. يعني نحيد هنا فورمولير وندير اوديو. كاينة اون باليز اوديو، ونهبط لتحت ونسد اوديو سلاش. ولداخل هنا كندير ليه لاتريبي اس ار سي باش نقول ليه فين هو الاوديو اللي بغيتو يتقرا. فانا عندي واحد الاوديو في البيرو وازو بوان ام بي 3. غنرجع هنايا وندير لا سورس هي وازو بوان ام بي 3. كوم سا غيدير ليا واحد لو ليكتور اوديو وغيبدا يقرا ليا هاد الفيشي ديالي. نورمالمون خصو يديرها، ولكن مشينا لاباج ديالنا ها هي واكتواليزينا، ما كيبان ليا والو. هو بدل ليا لو تيتر رجعو اوديو. وهاد الفيديو هذا غنبقى نخدم بكروم وبموزيلا اون ميم طون. دونك ها كروم نجي لموزيلا ناكتواليزي حتى هو دار لي هنا اوديو، ولكن ما بينش لي هنا ان ليكتور اوديو. ودابا نشرح لكم من بعد علاش كندير كروم وموزيلا اون ميم طون. نجي دابا هنا اش خاصك تزيد واحد لوطخ اتريبيو هنا سميتو كونترولز. اون فوا كتزيد لاتريبيو هذا وترجع لاباج ديالك دير اكتواليزي، لاحظتو هما كيبانو ليا دي كونترول. رجعت حتى لموزيلا اكتواليزي، ها موزيلا كي كتبينو. دونك كروم ها الشكل ديالها، موزيلا ها الشكل ديالها. وهنا كتلاحظوا il y a plusieurs contrôles. هنا كاين لو بوطون بلاي وبوز، وهنا كاين الوقت اللي وصلتي ليه انت في الاوديو ديالك، وهنا المده ديال الاوديو، وهنا لا شين دو ديفيلمون كتوريك فين وصلتي، وهنا فاش كتزيد الصوت وتنقصو. نديرو بلاي كتلاحظوا ها هو العداد غادي. الا زدت كوم صا شين دو ديفيلمون غيمشي ليا، ولا بغيت نقص الصوت كنقصو من هنا. دزينا هاد السلايدر هادي. الا جيت دابا الموزيلا وبغيت ندير بلاي كتلاحظوا ما كيطرا والو. انا كنتحكم في الصوت. على شنو ندير فيلم ولا بغيت نجرها ما كتبغيش تجر، ولا كليكيت على بلاي ما كيديرش بلاي. علاش؟ لان كاينين دي نافيغاتور ما كيجيريوش الام بي 3. دابا مثلا موزيلا فايرفوكس هنا ما كيجيريش الام بي 3، فهنا خصك تعطيه الاختيار بان نوتر فورما ماشي ام بي 3، هو الفورما او جي جي. هادشي علاش رجعت للبيرو غتلقاوني ها هو هاد الفيشي وازو بوان ام بي 3 وهاد الفيشي وازو بوان او جي جي. فايرفوكس كيجيري هذا، الا زدت ليه حتى هذا غيقراه ليا. كي كنديرو لها كنجي هنايا ودابا غنحيد هاد لاتريبي اس ار سي، وغنجي وسط لا باليز اوفرونت ولا باليز فيرمون ديال اوديو، وغندير اون اوتر باليز سميتها سورس. وهنا فين كندير داك لاتريبي اللي حيدت من الفوق، فغندير اس ار سي est égal à، وهنا فين غندير وازو بوان ام بي 3. نسدو نكوبي هاد لا لين كونترول سي، نجي لتحت كونترول في وندير هنا وازو بوان او جي جي. يعني كنقول ليه راه كاين هاد لو فيشي وكاين هاد لو فيشي. شوف انت اللي سلكك اللي كتجيري فيهم اسيد المتصفح خدم به. حنا درنا لك خاطرك، بقى على خاطرك مزيان. كونترول سي كروم راه مفيش اشكال، اكتواليزيت اصلا كنخدم ب ام بي 3 مفيش اشكال. الا جينا دابا الموزيا واكتواليزيت ودرت بلاي غتلاحظوا دابا كيخدموا. علاش؟ لان خدام ب او جي جي، ما كيجيريش داك الام بي 3، ولكن درت ليه الاختيار ديال او جي جي، ف راه خدموا ليا دابا ما كاين حتى بروبليم. بامكاني نزرب عاوتاني، بامكاني نقسم الصوت، بامكاني نكليكي هنا كاع ونحيد الصوت في مره اكسيتيرا. نحبس هذا ونرجعو نكملو. كاينين دوطخ اتريبي نقد نزيدهم هنا في لاباليز اوديو. لاتريبي الاول هو لوب. لوب هي بوكل، هما لي بوكل، ولي بوكل هو الا بغيتي شي حاجه تبقى تعاود. فما معنى لوب هنا؟ هو بغيت هذا الاوديو يبقى يتعاود فاش يسالي يعاود يرجع للاول يبقى يتعاود. فنجي دابا انا درت كونترول اس، نجي دابا الكروم ندير بلاي، نزربو حتى الاخر تبقى فيه شي ثواني. هاو باقي كيلعب، لاحظوا معايا تصنتو دابا عندكم يجيكم النعاس. راني ما اكتيفيزيتش لاباج، هادشي علاش باقي ما خداش بعين الاعتبار داك الكود جديد. اكتيفيزي لاباج. لاحظتوا ها هو عاود خدم الفيشي بوحدو مزيان. حنا خدمناه في كروم. شوفوا الموزيلا
اكتواليزي هاد المره باش مننساش. ديرو يلعب، نزيد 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 تنوصلو 350 باغ اكزومبل. ها هو لا ميم شوز، عاود دار بلاي الاوديو ديالي مزيان. يعني لاتريبي لوب حنا عرفنا اش كيدير. كاين لاتريبي اوتو بلاي، يعني خلي هاد الاوديو هذا يشتغل بطريقه ذاتيه، غير تشارجي لاباج يخدم. او انا درتو لكم وشرحتو لكم، ولكن موزيلا وكروم مابقاوش كيجيريو هاد لاتريبي هذا. علاش؟ لان مو بسيط، كتحل الموقع كيبدا يخدم لك شي اوديو الا كتبرزط. ف لي نافيغاتور مابقاوش سامحين بهاد لاتريبي هذا. حنا قضيناه، ولكن يمكن تلقى شي متصفح قديم باقي خدام به، ولكن متصفحات كبيره بحال كروم وموزيلا مابقاوش كيجيريوه. الا جيت لهنا انا درت كونترول اس، الا جيت لهنا اكتواليزيت، واخا اكتواليزيت ها هي لاباج يلاه تشارجات، ولكن ما بداش كيخدموا اوتوماتيكمون. نمشي لموزيلا اكتواليزي لا ميم شوز، اذا نلغاو هاد لاتريبي هذا. مساله اخيره، علاش هاد كونترول هادي؟ لاحظتوا في الاول الا حيدنا هاد كونترول هادي، درت كونترول اس وجيت لهنايا اكتواليزيت، ما كيبان ليا والو. لا ميم شوز في موزيلا. علاش؟ مال هما يديروها غير دير اوديو بلا ما دير دي كونترول، وي يبان لك داك لو ليكتور. داروها لان كاينين بليزيور ديفلوبور كيبغيو يكريو دوك لي بوطون بنفسهم، ما كيبغيش نتا دير ليه داك لو بوطون. نرجع كونترول زد، هاد لي بوطون اللي انت مكريو من هاد لو بوطون بلاي، وهاد السلايدر هادي، وهاد لو بوطون، وهاد السلايدر هادي، هادشي دابا باغ ديفو. هذا هو اللي جاي باغ ديفو من عند كروم ومن عند موزيلا، هادشي اللي جاي باغ ديفو. الا بغيت انا ندير واحد لو ليكتور سبيسيال خاص بيا انا، فخصني انا ندير الديزاين ديال هاد لو بوطون، ديال هاد السلايدر اكسيتيرا. فعطاو الامكانيه لمول السيت انه هو يكريي لي كونترولور ديالو كيما بغا. اذا الا بغيتي تستعمل دوك لي كومبوزون اللي جايين باغ ديفو من عند المتصفح كدير كونترولز، ما بغيتيش راه كدير ان كود بالجافا سكريبت وكدير الديزاين اللي بغيتي انت. هكذا نكونوا سايين المسائل الاساسيه في الاوديو. ودابا بامكانكم ديروا ان ليكتور اوديو يقرا لكم لي فيشي اوديو ديالكم. ونشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي اللي غيكون خاص بلي فيديو. السلام عليكم ورحمه الله.